सब अपनी जगह। मज़ीद इस्लामी वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह। सुभान अल्लाह। ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ما شاء الله. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. ما شاء الله. سبحان الله. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون سبحان. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واه. لا نفرق بين أحد من رسله سبحان الله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان الله. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. आमीन। सब आमीन कहेंगे। आमीन। दान कर दें। चार पहले तकसीम आसानी सब बैठे रहो उठो। आमीन। आमीन। اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء حزننا وذهاب همنا وغمنا. आमीन। اللهم صل على نور محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في الأنوار. اللهم صل على قبر محمد صلى الله عليه وآله وصحبه في القبور. اللهم صل على روضة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه في الرياض. اللهم صل على قلب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في القلوب. اللهم صل على روح محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الأرواح. اللهم صل على نفس محمد صلى الله عليه وآله وسلم في النفوس. اللهم صل على جسد محمد صلى الله عليه وآله وسلم في आमीन। الأجساد. اللهم صل على توبة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في التراب. आमीन। اللهم بلغ وأوصل ثواب هذه القراءة بعد القبول إلى روح حضرة سيدنا ومحبوبنا وشفيعنا مولانا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى روح جميع الأنبياء والمرسلين على نبينا وعليهم الصلاة والسلام، وإلى روح جميع أهل بيت محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الله وإلى روح جميع والدي محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وإلى أرواح جميع الصحابة والتابعين وتبع التابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى أرواح جميع المشايخ الكبار من الطرق الأربعة، آمين. خصوصا إلى روح حضرة شيخنا ومرشدنا ومقتدانا وقدوتنا وعبدك وسيلتنا إليك حضرة سيدنا أبي حبيب خمدان الفقيه شيخ الرحمن بن خالد الفراز قدسنا الله تعالى بسره الأقدس. آمين. اللهم نور قبره، اللهم نور قبره، اللهم نور قبره بنورك، اللهم وسع قبره برحمتك، آمين. اللهم وسع آمين. قبره برحمتك، آمين. اللهم انزل على قبره الشريف رحمتك، آمين. اللهم وسع قبره بنورك، آمين. اللهم وسع قبره بنورك، آمين. اللهم قه من عذاب القبر ومن غوطة القبر ومن ظلمة القبر ومن وحشة القبر بحرمة سيد الأنبياء والرسول صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على نور محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم بلغ وأوصل ثواب هذه القراءة إلى والديك حقه إلى والدي حضرة إمام الخراساني في أرشيف مبارك سيف الرحمن بن خالد الفراز رضي الله تعالى عنه. إلى أرواح جميع أهل بيته وإلى أرواح جميع أهل بيته وإلى أرواح جميع أولاده وأزواجه وأزواجه جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. آمين. إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات. آمين. يا شافي الأمراض. آمين. مرضانا ومرضى جميع المؤمنين. آمين. واخصص لا نواز سے آمين. آمين. واخصص من بين حضرة مرشدنا ابن السعيد الحيدري رضي الله تعالى عنه. آمين. اللهم اشفي لجميع أهل بيت مرشدنا. آمين. اشفي لجميع أهل بيت مرشدنا. آمين. اشفي لأزواج مرشدنا. آمين. أولاد مرشدنا. آمين. كاملا عاجلا. آمين. سيد الأنبياء والرسول صلى الله عليه وآله وسلم. آمين. لنا فوقنا لنا وساتي. أولاد وساتي. لا حرب شيء زوالنا وساتي. آمين. شيء أفتنا وساتي. آمين. مصيبتنا وساتي. آمين. شيء هم وتغمنا وساتي. آمين. تدخل مع الفشل والتنور الكلاسيكي. آمين. الدنيا خاتمان والتسليم كخدايا. آمين. قضاء قاضيان والتسليم كخدايا. آمين. باركان خدايا تدخل برحمة كرم سنة دم مبارك وسلام خير أخلاقي. آمين. يا رب كل مسلمان بردان ربنا أخلاقي. آمين. دابا خاندان تدخل مع بين اتفاق واتحاد تدخل. آمين.
या अल्लाह दे इत्तिफाक़े ने वसाती या अल्लाह दे इत्तिफाक़े ने वसाती या अल्लाह दे नज़रे ने वसाती या अल्लाह दे खुद कहर द गज़ब ने वसाती या अल्लाह से मुबारक तनूर दरजात आलिया वरती मकामात गैर मतनही मकामात वरती आमीन दरजात आलिया वरती आमीन अल्लाह जानशीन बारक तखदी उम्र वरती आमीन या अल्लाह मुनासिब बारक तखदी उम्र वरती आमीन पंजाब बारक से यार मुबारक से सरा दे खूब मुबारकान बच्चे औलाद ने सुन खुदा बुलंद वासी आमीन कमाल को बरकत वाके आमीन पूरी दुनिया मुसलमानों बांधे रहम होके आमीन ला इलाहा इल्लल्लाह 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 सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जितने भी हमारे बुजुर्ग दोस्त हैं अपनी अपनी जगहों पे बैठे हैं। मज़ीद इस्लामी वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करें। जज़ाकल्लाह।